السلام عليكم. اليوم غادي تشوفوا غير ايديا، حيتاش غادي نوريكم الكوليكسيون ديالي ديال الماكياج وديال الحوايج اللي كنستعمل للعنايه بالبشره والوجه وداكشي. نبداو. هذا هو المريول اللي عندي انايا، عندي في طواليت. دونك نبداو نحلو لكم هذا في هذا ليطاج، هذا حتى هو هذا اللي فوق منه واللي الفوق كاع واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة درجات. صراحة كيهز كلشي. هادي ضربني البرد، ماشي برد، حساسية، ولكن نفس الشيء. نبداو من التحت نبقاو غادي نطلع الفوق هكا باش نكونوا غادي بالترتيب. في هنايا في التحت كاع عندي غير الحوايج اللي كنستعملهم مره ماشي دايما، بحال هادو هما شيتا ديال السنان اللي كان شيتا ديال السنان، كولغات واورال بي اللي كنستعملهم فاش كل 3 شهور خاصنا نبدلو الشيتا. دونك فاش كتسالي الشيتا اللي عندي كناخد وحده من هنايا. هنا كاين فليل ماشي ديالي صراحه، ديال ماما. هذا واحد الدواء كنستعملو لا كان عندك شي كريستالامين، الا كانت عندك شي حبوبه ولا شي حاجه كتنشفها دغيا. تيليق صراحه. هادو هما القرايه اللي كنستعمل باش نخوي فيهم، هي كانت تاع لانكول ولكن كنخوي فيهم لي برودوي لا كنت غادا مسافره وداكشي. هذا السيروم تاع اسيد غليكوليك، شريته من امازون، زوين واعر، كيخلي الجله بحال خاصك ديرو في الليل وتيخلي لك الجله بحال يلاه مقشره. الغد ليه كتغسلها مزيان بصابون وكتولي بحال جديده صراحه. هذا فوتو بروتيكتور ديال ايزدين ديال 50 ديال الجلد، تستعمل حتى للبشره ولكن دهني بزاف ما كيعجبنيش البشره، كنستعملو غير اللحم. وهذا تونيكو فاسيال ديال دالي بلوس ديال ميركادونا. كنبقيش نستعملو على حاطه هنايا حيت هاد الحوايج اللي عندي هنايا كنستعملو مره. هذا كنستعملو في الصيف، هذا مره كل جوج مرات في الشهر حيت كيقشر البشره. فيه شي 15% ديال اسيد غليكوليك وتيقشر بزاف. وعاش عندي هنايا هذا ديال الضفار، هذا ديال لاسيتون ديال الضفار. وهذا اللي كاين عندي هنايا، اللي باقي هنايا اللور مخبي، وما هاد البونجات ديال الوجه هذه ما كنستعملهاش ما صراحه ما تيعجبونيش، ما كنستعملهمش، كنفضل الشيتات. وهذه واحد الكريم ديال بحال ديال الطين حتى مابقيتش كنستعملها في الصيف هكا، دابا ما كنستعملهاش. رجع هادشي كما كان. هادي عندي هنايا قفاله ديال كونسيلر خاصنا نرجعها ليه. وهادو هما الشيتا ديال السنان، هادو اورال بي كيعجبوني بزاف. كولغاتي بقات غير وحده خاصني نشري. وهادو هما هادوك اللي تيكونوا صغار ديال البلايص اللي ما كنتيش توصل لهم وداكشي. نبقاو مزيان. داكوغ، نمشيو للطاج الثاني. غادي نجيب شي حاجه باش نجلس دابا مزيان. مشيت ورجعت باش ما تبقاش تحرك بزاف الكاميرا، دونك من الاحسن نكون جالسه. داكوغ، دابا نبداو. شنو عندي في هذا ليطاج واللي هو الثاني؟ عندي هذا ماورد. عارفه بلا في المغرب كيتباع داك الماورد ديال ما عرفت شنو سميتو، ولكن ما كيعجبنيش بزاف حيتاش مخلطينه بشي حاجه كتضر البشره. الا جربتوه قارنتوه مع هذا غتشوفوا بلا هذا كيخلي البشره مزيان. دونك كنستعملو فاش كنبغي ديسانفيكتي البلاصه قبل ما ندير لا ديبيلاسيون ولا قبل ولا غير هكا ترشو على وجهي بحال طونيك.
داكوغ. هذا عندي هنايا كوماج ديال ايفولوديرم ديال خوخ واقيلا، وزوين صراحه، غير هو كيعجبني يكون شويه غليظ، غير هذا شويه رقيق بزاف، دونك كنستعملو. ولكن فاش يسالي غنشري الاخر اللي غليظ ديال ايفروشي سميتو، كيعجبني كتر صراحه. وعاشيني عندي هادي حتى هي طين، هادي اللي خضرا هنايا طين زوين، تنستعمل الوجه والبشره. الا كنتو تخلطوه مع صابون البلدي كيجي حسن، بيرو هذاك كل واحد تيجرب. هذا ديال الشفار ما كنستعملوش بزاف صراحه، ما كنحتاجش ليه. هذا كيعجبني بزاف ديال الريمل لندن، من الحوايج المفضلين عندي. هو برايمر كيدار قبل من الماكياج، كيخلي الوجه بحال تقول ديال مونيكا، لي بوغ وداكشي كلهم كيسد. هذا صيفطو عليا ماشي مجريتوش، ولكن غايسالي غنشريه، اوكي غير شويه منه كتقدر دير منه الوجه كامل. هادو عندي دوك اي شادو، هادي ديال بيوديرم، هادي انديفيدوال وحده، اللون ديالها موف تقريبا، موف شويه غامض، زوينه بزاف كتعجبني. هادو هما اي شادو ديال الروج بوسي. كنحاول كاع دوك الحوايج اللي كنستعملها وحده عينيه يكونوا حوايج مزيانين، دي مارك لي زوينين، دونك على بالك كتشوفوا بلي عندي غير هادو لا روج بوسي وهذه ديال بيودرم، حيتاش نفضل نخسر اكثر على شي حاجه زوينه على نحط شي حاجه خايبه وفي الاخر ضرني، حيت تيوقع لي مشاكل، عندي شويه الحساسيه، دونك من الاحسن نفضل نغسل. هذا السيروم زوين بزاف، فيه لاسيدو غليكوليك، لا ماشي اسيدو غليكوليك، لا كذبت عليكم، في اسيدو يالورونيكو باسبانيا، اسبانيا ما عرفتش نقول لكم يالورونيك. تخلي تديرو في الليل، غد ليك الصباح البشرة ديالك بحال رطبه جديده ما فيها والو، صراحه زوينه. هذا عبر ديال الشفايف ديال باي ذا فيس، اللون ديالو زوين كيعجبني بزاف، مات، وتقريبا هو اللي كنستعمل كتر هكا. لا بغيت نقاد يوميا لا، ولكن لا بغيت نقاد هذا اللي كنستعمل كتر. هاد القرعه اللي كتشوفوا اللور مخبيه، هاديك ديال زيت العود، فاش نبغي ندير زيت العود لشعري كنستعمل هذيك. وعاش عندي هاد تونيك، كلين تونيك ديال البوندي، مبقى فيه والو، خاصني نشري عاوتاني، زوين بزاف. من بعد كدير كلين الوجه ديالك، كتستعمل هذا في الاخر كيخلي لك وجه رطب. كنستعمل بعض المرات هذا وبعض المرات المورد. هذه كانت هذه هنايا كانت كوريكتور، زعما فيه بلاصه باش كدير الكحل، ماشي الكحل، كونتورين، باش دير كونتورين للوجه ديالك. هاد اللي لتحت كاع، ولكن خوات، ودابا بقى غير المرايه كنستعملها كمرايه، ما بقاتش فيها والو، دونك ما كنبغيش. شريتها من بريمارك، كانت زوينه ولكن مرخصه من بريمارك، ولكن ما بقاش نعاود نشريها حيت نفضل نشري شي حاجه ديال الكاليتي احسن. فوالا دابا نطلعوا للطبقه الثالثه. هذه الطبقه الثالثه تقريبا اللي فيها داكشي كامل اللي كنستعمل يوميا تقريبا، حيت كاين شي حوايج ما عنديش انايا، عندي في البيت وتنفضل نديرهم في البيت، يلاه غير كنفيق هكا مع كنبدل الحوايج كنستعملهم. هاد البلاصه فيها اهم حاجه هذا ايفولوديرم، كان عندي ديال بيوديرما ولكن بدلته بهذا رخص منه، ونفس الشيء نفس المفعول صراحه، ما تيدير حتى مشكل، زوين. هي ماركه فرانسيس، و بيوديرما كيدير تقريبا شي 10 اورو، اليوم 100 درهم، وهذا كيدير 3 اورو تقريبا، فرق كبير. من بعد هذا اللي كنستعمل يوميا للوجه ديالي،
اللي هو بروتيكتور سولير ولكن فيه شويه اللوين فوندوتان ديال بيوديرما. زوين بزاف صراحه، ما نقدرش نقول لكم ننصحكم واحد اخر من غير هذا. زوين صراحه، رائع. هذا كونسيلر ديال بيل. هذا كونسيلر ديال بيل. تا هو قلت لكم الحوايج اللي تيكونوا حدا العينين، حيت الكونسيلر كنديرو من تحت العينين طلوله. تعجبني يكونوا مارك مزيانين، وهذا بولرجينيك ما كيديرش الحساسيه، دونك واخا يدخل لعينيكم واخا تقربوا لعينيكم بزاف ما كيديروش مشاكل. انا بيل صراحه بالنسبه للحوايج ديال العينين كتعجبني بزاف. البشره كامله ولكن العينين خاصه. هذا الانتي سيرم تحيد لولا ديال بافاريا. زوين بزاف، كنستعمل يوميا في الصباح. تنوضو وجهنا شويه من الفوق، وبهذا صراحه كيبان الفرق دغيا كيتفشى ديك البلايص. عاد من بعد عندنا هنايا هذا لو فوندوطون ديال لالي بلوس ديال ماركالونا في الرقم 02 و 03 ما عرفتش. لو موين تيجيني شويه كحل صراحه، دونك خاصني نخلطو ولا نستعملو غير في الصيف. ما كنستعملوش بزاف ولكن حاطه هنا غادي نحطو لتحت. هو فوندوطون وفيه اس بي اف 9، ماشي خايب صراحه، زوين بالنسبه للبشره اللي دهنيه زوين، ولكن اللون ديالو خاصني نقادو بزاف ولا نستعملو غير في الصيف. عندي هنايا هاد هي فوندوطون هادي ديال كلارينس ما عندهاش هذه حيت كانوا غير صيفطوها ليا، و تنستعملها هكا كنزرب انا حيتاش كومباكت، تستعملها بالشتاء وصافي. هاد اي شادوز اللي عندي هنايا، هذه بالي ديال اي شادو ماشي شي كاليتي زوينه، ولكن كنستعمل واحد اللوينات فيها باش نضوي الجنب ديال العين. كنستعملو غير مره هكا كنت خارجه مره. هذا القطن باش كندير في نمسح الفيزاج ديالي، خاصني نشري كتر باش مبقاش عندي. وعاش عندي هنا شيتات، عندي شيتات عرام. كنستعمل كلشي. هادي ديالاش، هادي شريتها من تايجر، ماشي شي كاليتي بيرو كتليق صراحه، ما تطيحش من الشعر ديالها فاش كنغسلها. كنحاول نغسلهم كل سيمانه حد هكا، كنغسلهم كلهم. كاين واحد برودوي اللي كنستعملو دابا نوريه لكم، زوين. هو ماشي للشيتات ولكن انتي بكتيريال، دونك كيليق كنستعملو ليهم. هاد الشيتات هادوك شريتهم علي اكسبريس، درتها لكم فيديو اخر، وصراحه رطبين بزاف ورخاص بزاف، شي 2 اورو كل وحده دو هكا. هادي حتى هي وهادي، وعندي 2 اخرين منهم، وعندي وحده اخرى ديال ريال تكنيكس ومرتبينش بحالهم بصراحه. اش عندي هادي ديال الكونسيلر، نستعمل الكونسيلر باش نريماركي الحجبان. هذا هو لا ماسكارا اللي كنستعمل، حتى هي تاع بيل هيبولرجينيك، زوينه بزاف صراحه. تقدر تبقى دير فيها النهار كامل وما غاديش تطرق في عينيك. عندي هذا ديال الحجبان، باش نطراسي الحجبان. هذا فيه شويه شعيرات الكريون، وهذا باش نمشطو. هذا هو ايلاينر ديال اسنس، زوين بزاف، ماشي اللون ديالو زرق، كحل وزوين بزاف وسهل باش تستعملو. احسن ايلاينر لقيته وارخص واحد هو هذا ديال ميركادونا ديال ديلي بلوس،
ولكن انا ما كيوافقنيش، ولا درتو خاص ندير منه قليل وما نقربش منه العينين ديالي. زوين كحل بزاف، ولكن انا ما كيوافقنيش صراحه. هادو شيتات صغار كنستعملهم باش العينين. هذا كريون بيض كنستعمل الداخل ديال العين باش تبان شويه كبر. هادو ديال هو صافي قريب مهلوك، ولكن انا باقا كنستعملو ديال الاساس ديال الحجبان باش كنطراسيهم. اللون ديالو رمادي زوين، قلال دي مارك اللي رخاص وفيهم هاد اللون رمادي، اغلبيه ديالهم اما كحل اما حمر اما مارو. اللون الرمادي ما كيديروهش، وهاد اللون تيكون غير في لي مارك اللي غاليين، ولكن اساس عنده هادي فيها اللون الرمادي. هاد دريمر، هذا دريمر ديال الحجبان باش نقاد بشويه شويه حجباني، غير شويه. كيقولوا حرام، ولكن وسط الحجبان ضروري، ما سينو غادي نوليو نديرو يلا خارجين نمشي. باش اللور عندي دي برودوي ما كنستعملش بزاف، بحال هاد البانسو ديال العينين ديال الكحل ما كنستعملوش. هادي ديال الكونتور حتى هي كنستعملها غير الا كنت خارجه هكا شي مناسبه. المكياج اللي خفيف هو اللي كنستعمل يوميا، اما شي حاجه هكا بزاف معيقه ما كنستعملهاش بزاف. شوفوا شنو اخر كاين هنايا. هذا اليوم هذا هايلايتر ديال دالي بلوس، صراحه زوين بزاف، ولكن تنفضل نستعمل حاجه اخرين ماشي خير. ندوزو للطبقه اللي جايه دابا، هي هادي. هنايا عندنا غير شويه د الحوايج ماشي بزاف. اهم حاجه هو هذا هو الصابون اللي كنستعمل باش نغسلو بيه وجهي كل ليله، ديال سيباميد. البي اتش ديالو 5.5، دونك مزيان للجلده، ما كيأثرش عليها، ما كيخليهاش تشقاق وداكشي. شيتات ديال السنان، شيتات ديال لافيرول ديال لوردونسيست، ماكينه ديال هذا ان كريم. هادي ان كريم هي ديال لو فيزاج، ولكن انا كنستعملها غير الكونتور ديال عينيا. الكونتور تجي زوينه، تترطب بزاف، تنستعملها مره هكا حيت دهنيه بزاف. ما كيعجبنيش الحوايج اللي دهنيه، كنفضل ان سيروم بحال هذا اللي وريتكم هنايا. تنفضل ان سيروم على ان كريم، كيجيوني ثقال بزاف. وصراحه مازال ما محتاجينش نديرو ديك كريم، حيت غير سيروم راه كافي. هذا كان فور دنتال، خيط ديال السنان. هاد البرودوي هذا ديال الشعر. هاد البرودوي هذا مع هذا كيتخلطوا، كيستعملوا فوق الشعر اللي فوق القنانف ولا الشفايف ولا كيما سميتهم. كيلاق باش يصبغهم، كيرجعهم شابين، كيشهب. دونك زوين. هذه ان كريم ماتيفيون كنستعملها بزاف فيها صراحه، عندي البشره ديالي دهنيه، ولكن هذا الكريم كتماتيفي وكتنشف. انا جاني ماشي كتماتيفي، ما نستعملهاش. هاد الكويس في هاد الباليت ولا سميتها اللي كنستعمل نخلط بها البرودوي اللي قلت لكم. خاصهم يتخلطوا بجوج وكنستعملوا مده 3 دقائق وتيولي هذاك الشيء شاب. كنحتاجوش نتألمو ونحيدوه. وعاش الفوق عندي هاد لاكريم هادي اللي ديال الشمس، ما كتعجبنيش بزاف، ما نستعملهاش صراحه. مازال حاطاها تما كنستنى اللوحه، شي نهار غادي نديرها. وهذا الحاجه هذه كنستعملها باش نغسل الفم ديالي ولا السنان ديالي مره هكا، مره كل 15 يوم، كل سيمانه. ديال بحال اللي كيستعمل الدونتيست، ولكن عندك في الدار. دونك بالماء ماشي بالمتخصصني، غير بالماء، وكتنقي مزيان. في عود هذا
تقدر تستعمل هذه يومين، ولكن تنفضل نستعمل هذا، وهذا كنخليه غير مره هكا، حيت مع لو باكيت ولا لاباري ديال لورتونسي خاصك ضروري تكون تنقي هكا مزيان باش. وعاش هاد جوج هنايا كاين فيهم غير القفايل والحوايج اللي مازال ما عارفه شنو ندير بهم، ولكن الاغلبيه ديالهم ما يقيلون والو. وهذا هو الفيديو ديالنا. تقريبا راه وليتكم كلشي، باقي لي نوريكم باش كنقي شيتات. هذا هو البرودوي اللي كنقي به الشيتات، كيبيعوه في امازون، وصراحه زوين بزاف، ولكن ماشي ديال هذا انتي بكتيريال ديال لاجين انجينيتيم، ولكن انا كنستعمل الشيتات بصراحه تحيد لي بكتيريا، واهم حاجه هي اللي خاصنا حنايا صافي. مره اخرى غندير لكم نوريكم شنو عندي في لي برودوي ديال الشعر وديال لو بودي ديال الجسم ديالي، شنو كنستعمل شنو داكشي لا روتين ديالي. ولا بغيتو تشوفوا لا روتين كيفاش كنستعمل شي برودوي اللي جاكم عجبكم، ولا قولوها ليا لتحت في لي كومونتير. يلا باي باي، نشوفكم فيديو جديد السيمانه الجايه.